ودابا اللحظة اللي كيتسنى الجميع. واخيرا جات اللحظة اللي نقدر نقول لكم فيها باللي خديت كاميرا جديدة، العدسة ديالها اس دي كارد اس دي كارد ريدر. قبل ما نديرو الانبوكسين خليكم مع واحد القصة شوية مملة على كيفاش وعلاش شريت هاد الكاميرا بالضبط. هذه عامين تقريبا في 2019 بالضبط فاش بديت كنركز على التيك ريفيوز بالضبط، يعني كنحاول نجيب تليفونات، نحاول نجيب اي حاجه عندها علاقه بالتيك ندير لها ريفيو. في الاول لا تشوف في القناه في الفيديوهات اللي قبل غتلقاوني بلي كندير شي فيديوهات على مواقع الربح، شروحات، تطبيقات، الاشياء دي. وصراحه ما كنتش كنلقى راسي فيها نيت، يعني غير في الاول كنشوف ناس كيديروا هادشي قلت صافي خليني نجرب انا نحضي ونشوف كيفاش غيطلع هادشي. المهم مع الوقت بديت كنتفرج في القنوات ديال التيك ريفيوز بزاف، وليت يعجبني داكشي، لقيت راسي ديما كنتفرج فيهم. قلت علاش ما نجربش ولي كنصور مراجعه تقنيه. المهم بديت كنصور بالتليفون من تقريبا في 2018 بحال هكا، في النص ديال 2018 ولاني في 2019 بالضبط تقريبا هنا فين درت هدف غنبقى ندير كاع الفيديوهات تقريبا غير على البرودكت. ما غاديش نحاول ندير شي فيديو يكون خارجي الا كان شي سبونسور، ولا كاين شي سبونسور اللي يسال ماشي اي سبونسور. المهم كنت كنصور بالتليفون، كنت كنصور به لمده تقريبا عام ولا عامين بحال هكاك. وانا كنصور به كنت كنقول ضروري خصني من بعد ابغرادي لشي كاميرا. ديك الساعه الكاميرا اللي كانت متاحه لي واللي قلت هذه مزيانه اللي كانت كانون 200 دي. صافي قلت صافي هذه غادي ناخذها، قلت صافي صور بالتليفون. مع الوقت ولا كتبان لي حاجه اخرى قلت خلينا نشوفوا الكانون 250 دي، قلت صافي ماشي مشكل. دازت مده شويه تحولت لسوني A7C، قلت صافي هذه غادي ناخذها. ومع في المغرب بارك ما عارفين قايله بزاف وما كايناش في الجديد، كاينه غير في القديم وغاليه. وقلت منها كنتسنى اللهم زيد وخذ 6400 سوني A7C. حتى جمعت فلوسها تقريبا وصعيب تلقاها هي مقطوعه في الجديد، وحتى في القديم كتلقاها غاليه شويه. حتى جمعت فلوسها تقريبا ويخرج لي واحد البلان وجيت الامارات لهنا. وملي جيت هنايا وليت كنبيع عاوتاني السوني A7C. هذه قلت صافي غادي ناخذها. بقيت تقريبا مده شهور كنت خديت لابتوب ريزر بليد 15 راه تلقاو الريفيديو هنايا والانبوكسين هنا ولا هنا، المهم فين تلقاوها. وفي هذه المده هذه تقريبا غادي العام كنت جربت بحكم الخدمه ديالي هنا كفيلم ميكر، كنت جربت الفول فريم سوني A7R3. وملي جربتها قلت الا خديت الكروب فريم اللي غادي قلت لا جربت الفول فريم وهبطت. الا جيت نشري عاوتاني الكروب فريم بحال غيكون اتهبط في الكواليتي عاوتاني. قلت لهم ما خليني في الفول فريم بلا ما نهبط عاوتاني الكروب فريم. بس كتبان لي الاي 7 اس 3 هذه عاوتاني راه غاليه وخصك ماتيريال، خصك بيسي يكون مواصفات خارقه وشحال من حاجه اخرى خصك. المهم قلت هذه نخليها حتى من بعد، يعني اول كاميرا ماشي ضروري غندوز ديريكت الاي 7 اس 3. بدات كتبان لي الاي 7 3 صافي شفت ريفيوات بزاف عليها قلت واقيلا صافي هذه غادي ناخذها. ولكن بالنسبه لي بحكم انا كندير حيت انا باغي اليوتيوب وباغي حتى الفيلم ميكين، دابا انا حاليا كنصور بالاي 7R3. والمشكل هو الفليب سكرين، يعني ما كتشوفش، ما كتقدرش تشوف راسك. كنقاد الفريم كنشوف كنصور كنرجع نشوف واش هو هذاك عاوتاني كان قادو. المهم بقيت كنشوف اش غادي ندير كنقلب ويتبان لي A7C. الكاميرا هذه اللي قلال اللي تيهضروا عليها ماشي كلشي كيهضر عليها، وهي تقريبا نفس المواصفات ديال A7 III غير فيها مواصفات شويه احسن في الفيديو، شي مميزات شويه يعني كتخليك في الفوتوغرافي كتهبط شويه، ماشي التجربه ديال A7 III في الفوتوغرافي ولكن في الفيديو هذه احسن. اما بالنسبه للكواليتي ديال الفوتوج يعني تقريبا هي نفس السنسور اللي كاين في A7 III. داكشي علاش خديت هذه الكاميرا كتفيها الفليب سكرين، تقدر تشوف راسك. اصغر كاميرا فول فريم في العالم هي هذه. المميزات ديال الاوتو فوكس في هذه الكاميرا شي حاجه راه بزاف واعره. شي مميزات هنا كاينين في الاي 7 اس 3. اخيرا قررت ناخذ الاي 7 سي كارطونه ديالها. وفي الاول كنت باغي ناخذ سيجما 16 ملم اف 1.4 هي كروب فريم. قلت لما ناخذ فول فريم بديت سوني 50 ملم اف 1.8. اوتو فوكس فيها كان عيان ما تقدرش تخدم به، وني جاو لها شي ابديت ولات خدامه مزيان تقدر تعول عليها في الاوتو فوكس. وحاجه اخرى السان ديسك 128 جيجا بايت، السرعه ديالها 170 ميجا بايت في الثانيه. وحاجه اخرى نيت من سان ديسك هو هذا اس دي كارد ريدر
وحاجه اخرى اللي مزيانه هي اللي كتجيب تايب سي ماشي يو اس بي عادي ولا شي حاجه. دابا ندوز الانبوكسينغ. اورايت، نبداو بهاد الاس دي كارد ريدر من سانديسك. نيتو تحل مبقى والو. ديسك يو اس بي تايب سي، ماشي شي كيبل طويل يعني ما غاديش يمرضك. ندوزو دابا ل اس دي كارد. هي الاس دي كارد، اللعيبه هادي ديالها مهمه. 128 جيجا بايت اكستريم برو 70 ميجا بايت في الثانيه، وكاع المعلومات اللي فيها هنايا، السرعات وداكشي الاخر. هاد اللعيبه ديال اللوك، الا عندك شي ملفات مهمه وكدير لهاد اللعيبه اللوك. العدسه ديالنا احسن حاجه كتعجبني في الكرتونات هي اللي كتكون فيها هاد الميكا هادي، واحد الصوت يعني يا سلام. سمع تقدروا تقولوا عليا حماق ولكن راه المهم. عندنا هنايا هاد الوراق هادو ديال دليل التحكم. المهم هادو اللي حتى واحد ما تيقراهم. وعندنا اهم حاجه في هاد الكريطانه هادي هي العدسه، واهم حاجه اخرى هي هاد اللعيبه هادي. المهم تنسالي نكمل. وهي العدسه، هاد الكاب هادي ديالها فول فريم. كما كتشوفوا هنايا اف 1.8 50 ملم برايم ماشي زوم. نحلو لهاد الاسكاب. يعني ارامات ما تصور في اللو لايت. ان شاء الله نجربها في الاوتو فوكس. نحلو هاد اللعيبه هادي. هادي غنديرو ليها تركبها بحالك، تكبر لك الحجم شويه ديال اللينس، ديرها حتى بحالك. وندوزو لاهم حاجه في هذا الفيديو كامل. اللحظه الحاسمه. عندنا هاد الوريقات كما العاده، جميع اللغات. عندنا هاد الستراب هذا غنحاول نستخدمه ينفع، نقدر تستخدمه في شحال من حاجه. قلنا مثلا تقلل الاهتزاز اللي في الكاميرا، اضافه زوينه. عندنا هاد سوني زي باتري، هادو نسخه جديده من الباتري ديال سوني اللي كتعطيك عمر كبير ديال البطاريه، يعني ماشي بحال اللي قبل هادي كتضرب لك مده طويله، تقدر تضرب لك مثلا نهار، يعني ضروري تاخذ وحده ثانيه احتياطي. هادي باش كتشارج الكاميرا، كيبل ديال الشارج باش كتشارج الكاميرا على ما اظن.
كيبل ثاني، كيبل واحد اخر. ودابا اللحظه اللي كيتسناها الجميع، كاين شي حاجه لتحت خليها لين على جنب. متحمس بزاف لهاد اللحظه هادي. شنو هاد تايب سي؟ تقدر تشارجي بيه الكاميرا. جبت هنا واللحظه الاخيره. سريت اللون، حاولت ما امكن ناخذ هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا هنا. هنا شكل كله بلاك، انا خديت الشكل سيلفر. في هذه البلاصه هذه سيلفر كتكون الكاميرا شويه فينتاج شويه يعني. واو يا سلام، واحد الاحساس بزاف خصوصا شحال وانت كتسنى وكتقاتل وتجمع في الاخر كتشد بين يدك. يعني راه ما كاينش شي حاجه مستحيله يعني غير الوقت، خصك غير الوقت وتخدم فليب سكرين. رمات باش تشوف راسك، واخا كنت مخلوع من شحال من واحد كيقول صغيره في بزاف، كتجيك صغيره بزاف في اليد. انا عموما يدي ماشي كبار، غنولف عليها بهذا الشكل هذا. واني ضروري غناخذ لها واحد الريق، ناخذ لها شي اكسترنال مونيتور ونبقى نصور هاندهيلد بزاف. هانتوما كما قلت لكم اصغر كاميرا فول فريم في العالم، سينسر فول فريم. ديما النقيطه البيضاء هنا هذه قبل مع هذه اللي هنا تسمع الطق. واو اخيرا. انجليش حسب لي تاتش سيت. وأخيرا هاد البيبان اللي داروا هنا احسن من اللي كانوا في سوني A7 III والار، كانوا كيبقاو يتحركوا كدا احسن. غادي تحل من هنا الصوت ديال الشاطر مختلف شويه. وهذا الشيء اللي كان الخوت كما شفتوا، هذا كان واحد حلم من الاحلام حققناه في انتظار تحقيق باقي الاحلام. يعني والاهم تستمتع بالرحله ديالك وانت كتقاتل باش تحقق هاد الاحلام.